اياكم بس تلاحظوا شغله، بس عم بقولها قبل بس يراقبوكي، بدي الفت النظر على الموضوع. please طلعوا بوجه هالمرة، هالبنت، sorry، طلعوا بوجه هالبنت وشوفوا قد ايه قد ايه بتحس الغنية بعيونها وبوجهها، وقد ايه ما بتحسها. عادي عادي، قد ايه ما بتحسها بالمغنى. يعني يا ريت سمعت الجملة الثانية. قد ايه بتحسيها بوجهك وبعيونك وبلفظك وبهيدا، بس بالمغنى لا. لا رجعي عادي. طلع please، طلع بوجهك، ركز ده. وانا حلو وانا شغال سعيد. مش معقولة عم تلاحظوا مثلي او لا؟ تعملي صوته هو ذاته مزبوط، تعملي هو بضل صوتك هو ذاته كده. يعني كثير تعملي grimace حلو، مش انه بشع وجهك حلو، تعملي grimace كانك عم بتحسي غنية، بس المغنى هو ذاته. لا مش هو ذاته، هو ذاته ما له علاقة بشكلك. غريب. please ركز، طلع بال grimace واسمع صوت. مزبوط؟ اللي معي حق لا. هو ذاته المغنى. سكن قلوبنا. عيانة، أنا عيانة. سكن قلوبنا. عيانة أنا. والنبي قمر قمر. النبي حلوة. قلبك قلبك يقبرني. ما رح يأثر علي، ما رح يأثر علي موضوعك. مش هتغير طيب. حتى لو انت رقصتي وكذا. ماشي. دينا مش هتغير انت، لانك هيك اوصف لك اياها بطريقة شوي بتضحك اكثر. cute. انت كانك وحده اجنبية عم تغني مصري. انت اكيد مصرية؟ ايه مش معقول. أنا أصلاً مش مصرية. بيكونوا اجانب. انا كنت عايشه في امريكا بقالي فترة. عربي بيحب يعني. سمعت شو قالت لك؟ شو قالت؟ كنت عايشه في امريكا فترة انا. غني انجليزي please اخي. امريكا جديدة. كده over too much. hello امريكا. لا جد عم بحكي دينا، عندك انفصال بين وجهك واحاسيسك والمغنى. يعني انتبه رح اكون صريح معك، ولا غلطه غلطتي، ما غلطتي، بس تسميع، هذا اسمه عم سمع درسي. ما انا بسمع عشان انا اصلا يعني تعبانة، انا طالعه اصلا هي ذات ما فيش قلقانة جدا. انا تعبان من الاغنية. يطلع معكم على الهواء خلص. هذا بس مش هتغني معانا على الهوا. شو؟ يعني انت لو تعبان كده هتطلع تغني في ال prime؟ كل مرة كل prime تعبانة يا دينا؟ لا هي تعبانة بقالها فترة. انا ممنوعة من الكلام اصلا، يعني اصلا انا ممنوعة اتكلم. صاروا بدافعوا عن بعضكم يعني؟ ايوه، لا كلهم يتكلموا. لا بجد انا ممنوعة، مدام كلودي اصلا قالت في ال prime. انت معي، انت مع الحق مش معي. خلينا نتفق على شغله مهمة كثير دينا. انا ما عم بحكي لا عن نشاز ولا عم بحكي عن شيء، انت عم غني ما غلطتي ولا غلطه، ما نشزتي، لنتفق. انت غنيتي تسميع، يعني ما له علاقة لا لوز ولا بال œsophage ولا بال pharynx ولا بال larynx. فاهمك انا ما خصوا بال sciences naturelles دارسينه بالمدرسة، يعني بعد شوي رح فوتك لدور وعارف شو في جوا. لا هو له علاقة انه انت ما بتغني باحساس. رجعت دينا اللي ما بتغني باحساس، ال grimaces واحاسيس عيونك هيك، اذا بغمض عيوني ما بعرف اذا انت عم تضحكي، اذا انت عم بتحسي، اذا انت زعلانة، ما بعرف. بس اذا بغمض عيوني بطلع بعيونك بتاثر باللي عم تعمليه، بس بالسمع مش هو ذاته، هو ذاته من اول غنية لاخر. صوتك ما له علاقة بوجهك، باحاسيسك، ما في احاسيس ولا غلط. الاغنية الجاية هتبقى كلها عرب، وبقول لي ما تعمليش عرب. لا لا مش هيك، هيك هيك، لا مش ضروري، مش بالضرورة. شوي no no no، انا عم بقول اكثر حنان. حط دينا، دينا حطي حنان في الغنية. قلت لي الحمد لله ما حطي حنان في الغنية، ما فيها حنان. حطي شيء حلو قصده، خالي من حطي حنان في الغنية. المشكلة وانا فيها بالميزات عم توقعي فيها هلا، وقعتي فيها قبل عم توقعي فيها هلا. دينا اجت فترة كنت احسن شوي، بس مش عاطلة، انتبهي منا عاطلة، بس ما فيها قلب، ما فيها نبض.